نأخذ هذه المشاركة من مصطفى من المغرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. بارك الله فيك أخي الكريم، ما شاء الله، قراءة جميلة جدا جدا جدا. ولا تبدأ بأداة استدراك، لا تقول ولكن، هذه آخر آية قرأتها، ولكن كثيرا منهم، لا تبدأ بلكن، ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. فمن قواعد الوقف والابتداء ألا يبدأ بأداة استثناء ولا أداة استدراك ولا بأن مفتوحة الهمزة في الجملة، يعني إلا في أشياء قليلة ولأغراض معينة. فتنبه لهذا، بارك الله فيك، وقراءتك حقيقة رائعة جميلة ما شاء الله.